Bonjour, aujourd'hui dans une nouvelle séance de la comptabilité générale, on va traiter la troisième chapitre, les comptes de gestion, comptes de produits et charges, CPC. La partie 4 plus exercice pratique. On va commencer par la définition de CPC. Le compte des produits et des charges. CPC كتعني compte des produits et des charges. C'est ce compte d'état de synthèse prévu par le Code général normalisé. C'est le compte de gestion qui permet de décrire la composition et la façon de la réalisation du résultat net. On va répéter. C'est le compte de gestion qui permet de décrire la composition et la façon de la réalisation de résultats nets. انطلاقا من هاد السي بي سي كنتعرفوا على الطريقه ديال الحساب ديال الريزولتا نت. هذيك الريزولتا اللي كتحصل عليها لونتربريز في اخر العام يا اما كتكون حتى في البيلو، يا اما كتكون ارباح اولا كتكون خساره، او بعض المرات كتكون عندنا كتخرج لينا صفر. كيفاش كنحسبوا هذيك الريزولتا؟ انطلاقا من هاد السي بي سي غتعرفوا الطريقه باش كنحسبوا هاد الريزولتا نت. قلنا يا اما كتخرج بينيفيس ولا بيرت ولا كتخرج زيرو. La structure de CPC. Mais كيفاش كيكون هاد CPC? Le résultat net de l'entreprise se calcule dans le CPC en cascade. Qu'est-ce que ça veut dire en cascade? يعني تراتبيا، يعني مرحله كتبع مرحله، مرحله كتبع مرحله. الا جاب الله ما يمكنش انك تحصل على المرحله الثانيه الا ما درتيش المرحله الاولى، كتكون تراتبي ماشي بحال مثلا شي شلال اون كاسكاد. Les résultats nets de l'entreprise se calculent dans le CPC en cascade. La variation du stock est égale à stock final moins stock initial plus augmentation ou bien moins diminution. هاد العلاقه ديال فارياسيون دو ستوك فاش كنحتاجوا هاد العلاقه ضروري انكم تضبطوا ليا لا فارياسيون دو ستوك. كتساوي راه كيعطيك في التمرين كيعطيك ستوك فينال شحال كتساوي، مثلا ستوك فينال دو مارشانديز، كيعطيك ستوك انيسيال يعني ستوك ديال البديه شحال كيساوي، مثلا ستوك دو مارشانديز بلس اوغمونطاسيون. هذيك اوغمونطاسيون لا عطاها لك، ولا موان ديمينيسيون، هذيك الديمينيسيون عاوتاني الا عطاها لك. بعض المرات ما كيعطيكش اوغمونطاسيون ما كيعطيك ديمينيسيون، كتبقى لك لا فارياسيون دو ستوك كتساوي ستوك فينال ناقص ستوك انيسيال. لي 3 زير سون كتسمعوا بلي 3 زير. شنو هما دوك لي 3 زير؟ كاين رابي، روميز اي ريستورن. رابي، remise et ristourne. Réduction commerciale obtenue pour les achats et accordée pour les ventes. Obtenue pour les achats et accordée pour les ventes. غتمشيو البلان كونطابل ديالكم في لا كلاس 6 غتلقاو لي 3 زير obtenue في لا كلاس 6. علاش؟ حيت كيكونوا obtenue pour les achats. اما بالنسبه لي فونت لي برودوي كتلقاهم لي 3 زير اكوردي. هاد لي 3 زير مثلا كيمثلوا لينا هذيك الاوغمونطاسيون، الا جاب لا عطاوهم لكم كتزيدوهم. اشا ريفوندي او كونسومي كتساوي اشا موان لا فارياسيون دو ستوك. هذه اهم علاقه. علاش كنحسبوا في الاول لا فارياسيون دو ستوك؟ حيت بغينا نخدموها الا بغينا نحسبوا اشا ريفوندي ولا اشا كونسومي. بالنسبه للسي بي سي كيعطيك مثلا في المعطيات ديال التمرين كيقول لك اشا دو مارشانديز، انت ما كتمشيش تكتب نيشان في السي بي سي اشا دو مارشانديز، لا خصك تكتب اشا ريفوندو دو مارشانديز. ولا جاب الله عطاك اشا دو برودوي هذاك دي فورنيتور دو برودوي كدير بلاصتها اشا كونسومي. نعاود لكم، لا عطاك مارشانديز كدير اشا ريفوندو، اما لا عطاك achat de matière et fourniture كدير achat consommé de matière et fourniture. achat revendu مع المارشانديز و achat consommé كتكون مع matière et fourniture.
تري بيان. قلنا في سي بي سي كنكتبوا يا اما اشا غوفوندي ولا اشا كونسومي على حساب واش عطاك المارشانديز ولا ماتيير اي فورنيتور. ما كنكتبوش اشا نيشان بحال اشا دو مارشانديز ولا اشا دو ماتيير اي فورنيتور، لا كنديروا ضروري اشا غوفوندي ولا اشا كونسومي. هذه واحد البياج كبيره اللي كدار في السي بي سي، خصكم تردوا معاها البال طريقه الحساب ديالها، حيت الاغلبيه ديال الاخطاء اللي كيوقعوا بالنسبه للطلبه كتكون في هاد اشا غوفوندي و اشا كونسومي. كتساوي كتشد كدير داك الاشا اللي عطاك في التمرين، مثلا قال لك اشا دو مارشانديز، غنخدموا مثلا حنايا باشا غوفوندي. قال لك اشا دو مارشانديز عطاك فيها مثلا 50,000 درهم، وعطاك ستوك فينال. حاولوا تكتبوا معايا، عطاك اشا مثلا دو مارشانديز 50,000 درهم، عطاك ستوك فينال 60 درهم. ناخذها لكم ببساطه، عطاك ستوك انيسيال 50 درهم. مزيان، قلنا الاشا دو مارشانديز عطاك 50,000 درهم، ستوك فينال عطاك غير 60 درهم، ستوك انيسيال عطاك 50 درهم. شنو هي اول حاجه انت غادي دير؟ غتحسب لا فارياسيون دو ستوك اللي شنو كتساوي ستوك فينال موان ستوك انيسيال. تري بيان. ستوك فينال شحال عندنا 60 درهم ناقص 50 درهم اللي هي ستوك انيسيال، كتعطيك 10 دراهم. مزيان، كدير اشا غوفوندي دو مارشانديز كتساوي كدير هذيك الاشا اللي عطاك في الاول، هذيك 50,000 درهم ديال اشا دو مارشانديز كتكتبها، كتب 50,000 درهم ناقص لا فارياسيون دو ستوك. شحال عطاتنا حنا الفارياسيون دو ستوك؟ عطاتنا 10 دراهم. كدير الكالكول، كدير 50,000 درهم ناقص 10 دراهم، كتعطيك 49,990 درهم. هذه الطريقه بسيطه باش تحسب الاشا غوفوندي. وبالنسبه اللي عطاك ماتيير اي فورنيتور يعني اشا كونسومي راه نفس الطريقه. ستركتور دو سي بي سي يعني الشكل اللي كيكون عليه سي بي سي هو كالتالي. اولا كيعطيك لي برودوي ديكسبلواتاسيون، تحت من هاد برودوي ديكسبلواتاسيون كتكتب انت شنو عطاك على حسب التمرين. كاع دوك لي برودوي ديكسبلواتاسيون يعني كيدخلوا في لا كلاس 7 في ليكسبلواتاسيون كتكتبهم. من بعد كدير شارج ديكسبلواتاسيون، كتشوف شنو هما لي كونط اللي كيدخلوا ليك شارج ديكسبلواتاسيون، كتكتبهم وكتحط المونطون ديالهم المبلغ اللي عطاك. من بعد كتحسب الريزولطا ديكسبلواتاسيون، ها هي بالازرق. ريزولطا ديكسبلواتاسيون شنو اللي كتساوي برودوي ديكسبلواتاسيون ناقص شارج ديكسبلواتاسيون. نعاودو، ريزولطا ديكسبلواتاسيون كتساوي برودوي ديكسبلواتاسيون موان شارج ديكسبلواتاسيون، وكتحط المبلغ في المونطون. من بعد كتشوف شنو هما لي كونط اللي كيدخلوا لك في برودوي فينانسيير، كتحط المبالغ ديالهم وكتحط لي كونط. من بعد كدير شارج فينانسيير نفس الطريقه، كتحط شنو هما لي كونط اللي كيدخلوا لك في شارج فينانسيير. بعض المرات راه ما كيعطيوكش، يا اما ما كيعطيوكش برودوي فينانسيير ولا ما كيعطيوش شارج فينانسيير كتحط صفر. ولكن ضروري انك ديرها في ستركتور سي بي سي، ضروري انك تحطو بهذه الطريقه. من بعد انت ما عطاهاش لك حط صفر، عطاها لك حط المبلغ باش ما تلف وباش ما تخطا في الكالكول. من بعد كنحسبوا الريزولطا فينانسيير راهي باللون البنفسجي، كتساوي برودوي فينانسيير موان شارج فينانسيير. ريزولطا فينانسيير كتساوي برودوي فينانسيير يعني مجموع ديال هذوك لي برودوي فينانسيير ناقص المجموع ديال لي شارج فينانسيير. نفس القضيه بالنسبه للريزولطا ديكسبلواتاسيون، المجموع ديال لي برودوي ديكسبلواتاسيون ناقص المجموع ديال لي شارج ديكسبلواتاسيون. نرجعوا للريزولطا فينانسيير. من بعد كدير ريزولطا كورون، كتحسب هاد ريزولطا كورون. شنو اللي كتساوي هاد ريزولطا كورون؟ ردوا البال، كتساوي ريزولطا ديكسبلواتاسيون اللي هي باللون الازرق شحال خرجت لك زائد ماشي ناقص زائد ريزولطا فينانسيير. نعاودو، ريزولطا كورون كتساوي ريزولطا ديكسبلواتاسيون زائد ريزولطا فينانسيير. تري بيان. من بعد كدير شنو هما لي كونط اللي كيدخلوا لك برودوي نون كورون، كتحطهم المبالغ ديالهم.
كانوا في التمرين حطهم ما كانوا حط صفر. كدير شارج نون كورونت حتى هي نفس القضيه، كانوا لي كونت اللي كيدخلوا فيها كتحطهم، ما كانوش كتحط زيرو. من بعد كتحسب ريزولطا نون كورونت. شنو كتساوي هاد ريزولطا نون كورونت؟ كتساوي برودوي نون كورونت موان ناقص charge non courant. Résultat non courante est égal à produit non courante moins charge non courante. Très bien. من بعد كتحسب résultat avant impôt. résultat avant impôt يعني قبل ما تطبق عليها الضريبة. كتساوي résultat courant، ردوا البال، كتساوي résultat courant زائد résultat non courant. Résultat avant impôt est égal à résultat courant plus résultat non courant. Très bien. من بعد كنمروا l'impôt sur le résultat. هاد impôt sur le résultat يا اما في التمرين كيعطيه لك عباره عن بورسونتاج انت كتطبقه على résultat avant impôt، اولا كيعطي لك المبلغ ديالو شحال كيساوي كتحطو. من بعد كتحسب ريزولطا نيت. شنو كتساوي هاد ريزولطا نيت اللي كل شي التمرين كيدور عليها؟ هاد ريزولطا نيت هي اللي كنحصلوا عليها وهي اللي كنكتبوها في البيلون. يا اما كتخرج لك بينيفيس ولا كتخرج لك بيرت ولا كتخرج لك زيرو، ولكن قليل الحالات اللي كتخرج لك زيرو. كتساوي ريزولطا افون امبو موان امبو سور لو ريزولطا. نعاودو ريزولطا نيت ايت ايغال ريزولطا افون امبو يعني ديك الريزولطا قبل ما يطبقوا عليها لي زامبو ناقص امبو سور لو ريزولطا. من بعد كتكتب الريزولطا نيت شحال كتساوي. ها هما العلاقات. résultat d'exploitation كتساوي produit d'exploitation moins les charges d'exploitation. résultat financier est égal à produit financier moins les charges financières. résultat courant est égal à résultat d'exploitation plus résultat financier. حاولوا تسجلوا هذيك structure de CPC اللي كنت ناقشت معكم الان، ضروري رسموها في شي ورقه ولا في الدفتر ديالكم، حافظوا عليها. فيما تبغيو تخرجوا تمارين حطوها حداكم واستعنوا بها. ملي كنتو كتدربوا بزاف على التمارين راه من بعد كتحفظوها، ما كاع تحتاجوا ليها. ولا راه شدوا البلان كونطابل ديالكم لا باج 48 صفحه 48 في بلان كونطابل، راه كاين فيه سي بي سي، كاين فيه الرسم ديال السي بي سي وشنو هما لي برودوي ديكسبلواتاسيون اللي كيدخلوا فيه، وغتلقاو فيه ديك اشا روفوندي دو مارشانديز ولا اشا كونسومي دو مارشاندي دو ماتيير اي فورنيتور. كاينه في لي شارج ديكسبلواتاسيون غتلقاو كيفاش كيحسبوا يعني نفس الطريقه. برودوي فينانسيير و شارج فينانسيير ريزولطا فينانسيير و ريزولطا كورون نون كورون، راه التتمه ديالو كاينه في لاباج 49 في صفحه 49 كاينه التتمه ديالو. ردوا البال، خذوا البلان كونطابل سيروا الصفحه 48 راه تلقاو فيها السي بي سي والتتمه ديالو راه كاينه في الصفحه 49 في الاسفل. résultat courant نرجعوا للدرس ديالنا. résultat courant est égal à résultat d'exploitation plus résultat financier. résultat non courant est égal à produit non courant moins charge non courante. résultat avant impôt est égal à résultat courant plus résultat non courant. Finalement, résultat net est égal à résultat avant impôt moins impôt sur le résultat. Très bien. Exercice pratique sur le CPC. D'après les éléments comptables ci-après, veuillez établir le compte de produits et charges au 31/12/2000. قال لك انطلاقا من المعطيات اسفل خصنا نحسبوا لهم CPC اللي هو لو كونت دو برودوي اي دي شارج في التاريخ ديال 31 في شهر 12 2000. شنو عطانا في المعطيات ديال التمرين؟ حاولوا تسجلوهم ضروري، خذوا ورقه اولا وقفوا الفيديو سجلوا. ستوك انيسيال دي مارشانديز عطاونا 620,000 درهم، ستوك فينال دي مارشانديز 570,000 درهم، اوتر برودوي نون كورونت 80,000 درهم، اشا دو مارشانديز 3,540,000 درهم، دوتاسيون ديكسبلواتاسيون 80,000 درهم، شارج سوسيال 600,000 درهم،
فونت دو مارشانديز 6,400,000 درهم، شارج دانتيغي 50,000 درهم، امبو اي تاكس 120,000 درهم، انتيغي اوتر برودوي فينانسيير 20,000 درهم. حاولوا تسجلوا المعطيات باش نبداو اكزرسيس ديالنا على بركة الله. اولا الشكل ديال السي بي سي ديالنا هو هذا. هادو هما المعطيات اللي عطانينا في التمرين، يعني غادي نحتاجوا جميع المعطيات باش نملؤوا هاد السي بي سي. اشا غوفوندي كتكون عندنا دو مارشانديز ولا كتكون عندنا اشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور. هذه اول حاجه خصكم تشوفوا في المعطيات ديال التمرين قبل ما تبداو السي بي سي ديالكم. شوفوا واش عطاكم لي اشا دو ماتيير اي فورنيتور، في هذه الحاله غتخدموا باشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور، غتخدموا بهذا لو كونط. الا جاب الله عطاك اشا دو مارشانديز غتخدموا باشا غوفوندي دو مارشانديز. تري بيان. لاحظوا في التمرين اللي عطانا في المعطيات عطانا اشا دو مارشانديز، يعني غادي نخدموا اشا غوفوندي دو مارشانديز. اول حاجه غادي نقوموا بها غادي نحسبوا لا فارياسيون دو ستوك باش نحسبوا هاد اشا غوفوندي دو مارشانديز. نذكروا بالعلاقه ديالنا، قالك اشا غوفوندي او بيان اشا كونسومي est égal à achat moins la variation de stock. Très bien. La variation de stock est égale à stock final moins stock initial plus augmentation ou bien moins diminution. في هذا l'exercice ما عطاش لينا لا augmentation لا diminution، يعني غنخدموا غير بستوك فينال ناقص ستوك انيسيال. تمرين شحال كيساوي ستوك فينال؟ ستوك فينال كيساوي 570,000 درهم، وستوك انيسيال شحال كيساوي 620,000 درهم. مزيان، درنا ستوك فينال ناقص ستوك انيسيال، 570,000 درهم ناقص 620,000 درهم عطاتنا ناقص 50,000 درهم. غتخليوها كما هي ناقص 50,000 درهم. الان غادي نمروا نحسبوا اشا غوفوندي دو مارشانديز. تري بيان. شحال هي لاشا دو مارشانديز اللي عطانا في التمرين؟ عطانا 3,540,000 درهم. العلاقه شنو كتقول لنا؟ كتقول لنا اشا مو لا فارياسيون دو ستوك. حاولوا تخدموا بالاقواس باش ما تخطاوش في الكالكول. درنا الاشا اللي عطانا في التمرين هي 3,540,000 درهم، سدينا القوس ناقص ديال العلاقه، غتفتح قوس غتكتب ناقص 50,000 درهم اللي خرجت لينا في لا فارياسيون دو ستوك. حاولوا تخدموا ضروري بالاقواس باش ما تخطاوش في التطبيق العددي. ملي درنا الحساب ديالنا لقينا 3,590,000 درهم. 3,590,000 درهم هذه هي اشا غوفوندو دو مارشانديز اللي خرجت لينا في هذا ليكزيرسيس. حاولوا تكتبوها عندكم. اشا غوفوندو دو مارشانديز 3,590,000 درهم. الان نمروا الجدول ديالنا. برودوي ديكسبلواتاسيون، اول حاجه قلنا كنديرو في السي بي سي هي برودوي ديكسبلواتاسيون. هذيك اللي بالاحمر اللي قدامها راه التوتال. نذكركم بواحد الطريقه مزيانه، حاولوا انكم مثلا هذاك الشيء اللي خرج لكم في لي برودوي تجمعوا شحال. حنا مثلا هنا عندنا غير الفون دو مارشانديز. شحال عطاتنا الفون دو مارشانديز؟ عطانا الفون دو مارشانديز عطيها لينا في التمرين اللي هي 6,400,000 درهم. 6,400,000 درهم كتبناها هي بالاسود، ودرنا التوتال ديال برودوي ديكسبلواتاسيون اللي هو 6,400,000 درهم. مزيان. شارج ديكسبلواتاسيون، اول حاجه حاولوا تمشيو بالترتيب ديال لي كونط اللي عندكم. هي اشا غوفوندو دو مارشانديز، النيميرو ديالها هي 61 واحد. اشا غوفوندو دو مارشانديز. بالنسبه للسي بي سي كنخدموا بثلاثه ديال الارقام. بالنسبه للسي بي سي كنخدموا بثلاثه ديال الارقام، يعني بالنسبه للبلان كونطابل حاولوا تخدموا ثلاثه الارقام، ما تخدموش ليا بربعه، ما تخدموش بلي سكوند. هذه قاعده كاينه ان السي بي سي خصك تخدم بلي بوست، ما تخدمش بلي كونت، ما تخدمش بلي غيبغيك، خصك تخدم بلي بوست. لي بوست هما ملي كيكون عندك ثلاثه ديال لي شيفر، ثلاثه ديال الارقام. بالنسبه للكود هذوك بالنسبه للبرودوي ديكسبلواتاسيون 71 راه هي الرقم ديالها في البلان كونطابل. الا خديتو البلان كونطابل ديالكم سيروا معايا
لي برودوي ديكسبلواتاسيون راه النيميرو ديالها هو 71. فون دو مارشانديز النيميرو ديالها هي 71 واحد. بالنسبه لي شارج ديكسبلواتاسيون 61 النيميرو ديالها في البلان كونطابل. اشا غوفوندي دو مارشانديز النيميرو ديالها في البلان كونطابل هو 61 واحد. كتلاحظوا بان لاشا غوفوندي دو مارشانديز حطينا فيها هذيك 3,590,000 درهم اللي حسبنا بلا فارياسيون دو ستوك. من بعد عندنا امبو اي تاكس. امبو اي تاكس عطاها لينا في التمرين، القيمه ديالها هي 120,000 درهم. من بعد عندنا شارج دو بيرسونيل. شارج دو بيرسونيل شحال اللي عطا لينا في التمرين؟ هي شارج سوسيال، هي ديال العمال، كتدخل في الكونت في لو بوست ديال شارج دو بيرسونيل، القيمه ديالها هي 600,000 درهم. من بعد دوتاسيون ديكسبلواتاسيون راه عطا لينا في التمرين 80,000 درهم. جمعنا 3,590,000 درهم زائد 120,000 درهم زائد 600,000 درهم زائد 80,000 درهم، عطاتنا التوتال ديال شارج ديكسبلواتاسيون هي باللون الاخضر 4,390,000 درهم. فاش غادي نحتاجو هذاك التوتال ديال برودوي ديكسبلواتاسيون او التوتال ديال شارج ديكسبلواتاسيون باش يسهل عليك الا بغيتي تحسب الريزولطا ديكسبلواتاسيون. ملي بغينا نحسبوا الريزولطا ديكسبلواتاسيون درنا برودوي ديكسبلواتاسيون شحال التوتال ديالهم 6,400,000 درهم ناقص شارج ديكسبلواتاسيون اللي هي باللون الاخضر ناقص 4,390,000 درهم. حاولوا لا بترسموها في ليكزامان ولا بيديروها في التمارين عادي انكم تعودوا انكم تستخدموا الالوان باش ما تخلطوا ما بين الارقام. على الاقل بالنسبه للتوتال ديال شارج ديكسبلواتاسيون ولا التوتال ديال برودوي ديكسبلواتاسيون حاولوا تكتبوا بلون مغاير على الفون دو مارشانديز مثلا ولا الاشا غوفوندي باش ما يتخلطوا لكم وتمشيو تجمعوا كل شيء. ريزولطا ديكسبلواتاسيون هي التوتال ديال برودوي ديكسبلواتاسيون موان توتال ديال شارج ديكسبلواتاسيون عطاتنا 2,010,000 درهم راهي باللون الازرق مزيان. الان نمروا للبرودوي فينونسيير. شنو هما لي برودوي فينونسيير اللي عندنا في ليكزيرسيس؟ واش بعدا كاينين؟ كنشوفوا التمرين عندنا كاينين انتيغي اي اوتر برودوي فينونسيير. انتيغي اي اوتر برودوي فينونسيير راه هو اخر معطى عطاه لكم في التمرين، القيمه ديالها هي 20,000 درهم. هذه هي برودوي فينونسيير بوحدها اللي عندنا في ليكزيرسيس. كنكتبوا التوتال ديال برودوي فينونسيير هو 20,000 درهم باللون الاحمر. النيميرو ديال البوست ديال انتيغي اي اوتر برودوي فينونسيير هو 73,8. من بعد نمروا لي شارج فينونسيير نشوفوا واش عندنا لي شارج فينونسيير في هذا ليكزيرسيس. عندنا شارج دانتيغي. شارج دانتيغي القيمه ديالها هي 50,000 درهم. هذه هي شارج فينونسيير بوحدها اللي كاينه، يعني كنديروا التوتال ديال لي شارج فينونسيير اللي هو 50,000 درهم. الان غنحسبوا ريزولطا فينونسيير كتساوي التوتال ديال برودوي فينونسيير ناقص التوتال ديال لي شارج فينونسيير. 20,000 درهم ناقص 50,000 درهم كتعطينا ناقص 30,000 درهم، غتعطينا بالموا، عطاتنا هاد المره بالموا. من بعد غنحسبوا ريزولطا كورون. شنو اللي كتساوي ريزولطا كورون؟ كتساوي ريزولطا ديكسبلواتاسيون اللي هي باللون الازرق راه خرجت لينا 2,010,000 درهم زائد ريزولطا فينونسيير اللي هي ناقص 30,000 درهم. يعني غادي نشدو 2,010,000 درهم زائد ونفتحو قوس نديرو ناقص 30,000 درهم، عطاتنا 1,980,000 درهم. هذه هي ريزولطا كورون. من بعد نمرو للبرودوي نون كورون، النيميرو ديالها هي 75. شنو هما لي برودوي نون كورون اللي كاينين عندنا في التمرين؟ واش بعدا كاينين ولا ما كاينينش؟ نراجعوا المعطيات اللي عندنا اوتر برودوي نون كورون اللي هي القيمه ديالها هي 80,000 درهم. اوتر برودوي نون كورون كنكتبوا توتال ديال برودوي نون كورون باللون الاحمر 80,000 درهم حيت هي البرودوي نون كورون بوحدها اللي كاين عندنا في التمرين. من بعد كنشوفوا لي شارج نون كورون واش كاين عندنا شي بوست كيدخل فيها هنايا، ما كاين حتى شي معطى بالنسبه لي شارج نون كورون، كنحطوا صفر.
ضروري انكم تكتبوها. شارج نون كورون التوتال ديالها هو 0 حيت ما عندناش في التمرين. من بعد كنحسبوا الريزولطا نون كورون، كتساوي عندنا البرودوي نون كورون ناقص لي شارج نون كورون، هي 80,000 درهم ناقص 0 اللي هي 80,000 درهم. من بعد ريزولطا افون امبو اللي كتساوي ريزولطا كورون زائد ريزولطا نون كورون. ريزولطا كورون شحال خرجت لينا 1,980,000 درهم زائد ريزولطا نون كورون اللي هي 80,000 درهم، عطاتنا 2,60,000 درهم. حاولوا تركزوا معايا. ريزولطا افون امبو هي ريزولطا كورون زائد ريزولطا نون كورون، عطاتنا 2,60,000 درهم. من بعد امبو سور لو ريزولطا، هاد امبو سور لو ريزولطا بالنسبه للتمرين هنايا 721,000 درهم. غتقولوا لي منين جبناها؟ غتقولوا لي منين جبنا هذيك 721,000 درهم؟ ضربناه في 35%. الا جاب الله ما عطاكش والو على الامبو سور لو ريزولطا كتضربو في 35%. شنو اللي كتضرب ريزولطا افون امبو اللي عندنا هنايا 2,60,000 درهم مضروبه في 35%. هذه في حاله لا ما عطاك حتى شي معطى، ما عطاك لا نسبه مئويه في التمرين، ما عطاكش القيمه ديال ريزولطا افون امبو، لا هو ضروري انه يكون في التمرين نديرو في السي بي سي. كتضربوا ريزولطا افون امبو في 35%. في هذه الحاله عطاتنا 721,000 درهم. واخيرا ريزولطا نيت كتساوي ريزولطا افون امبو ناقص امبو سور لو ريزولطا اللي هي 2,60,000 درهم ناقص 721,000 درهم. ريزولطا نيت عطاتنا 1,339,000 درهم. كنتمنى يكون الاكزرسيس واضح. الا كان عندكم شي تساؤل طرحوه في التعليقات. نمروا الان المهم المرجو الاشتراك في القناه والضغط على الجرس ليصلكم كل جديد. وفقكم الله. الفيديو القادم غنتعرفوا على واحد التمرين ثاني على السي بي سي باش يترسخ لكم هاد الطريقه باش انكم ترسموا السي بي سي وكيفاش غتحسبوا فيه الريزولطا نيت بهذوك المراحل.